ما بيها شيء الصبحه بس. اليوم 10/2/2026، سوق غنم كركوك. هذن القراجير مبيعات الزوج 1,375,000، ويا دلالة لو بدون دلالة؟ 1,375,000. هن دلالتي من عدد، يعني ويا الدلالة 400. حسين شنو يقولها؟ ما ادري. ها حسين، ويا الدلالة عن 400، ويا الدلالة يسوون 1,400,000 الزوج، بس ما شاء الله يطلع فوق 100 كيلو لحم، ما شاء الله ما شاء الله. يقولون السوق مو زين. قرقور مال ذبح 1,400,000 زوج ماله. عباس، بس باكورتك وخرها. هذا شنو، انعاج؟ هذا النعاج. اشتريتوه لو بعتون؟ 7.5. اخذت، اشتريتوه؟ اي، اشتريت. هذا المبيعات ب 750 الزوج، الزوج 750. لو بس توخرين هيجي خاله. اي عمه، الزوج 750، سوق غنم كركوك. هذا عايد الورده، عايد الحج سيود. يا هلا يا هلا ابو. هلا حياته. شلون السوق؟ يقولون 1,400,000 الزوج، مو يقولون السوق مو زين. اي والله. 1,400,000. انا بعته. الله عليك، شايف، الف خير. ما متشوني حياة بني، روح مني روح مني. السلام عليكم.